واذا عندك طلاب وياي ودلك طارش يقلي، حتى افزع وجيك بالليل خافا عيب توصل لي. واذا كانك عجيد وفوق روس اعداك متعلي، امد ايدي عليك بزود من اختار نزلك يمن برجلي. هاي ها قد دقت طبول الحرب ايها الجواكر النائمة، انهضوا واسمعوا كلماتنا النارية. اجتماعاتكم بعين البطريق. تعال انت احمد مدينة، انت واحد فرخ وزنديق. واليوم راح انيج امك وبنص الطريق. تعال انت برهم الفرخ، اليوم راح انيج امك انا والصديق. هاي تعال انت الجرم مطلوب العدالة، اليوم راح انيج امك انا والفريق. هاي اسمع احمد مدينة الصوم، امك وحدة قحبو من قد العيورة صار بكسها حريق. هاي اليوم راح انيج ابوك بعين تثليق. انا الخاص الجمهور نصعد بالمكالمات تشتعل الهتافات والتصفيق. تعال انت برهام العاوي، امك وحدة قحبة تنيج بالاعظمية وبالعلاوي. طقيت بطيز ابوك عورة انت والفرح راوي. تعال انت احمد مدينة الصرم، امك تشوف عورة وتصيح والله بلاوي. تعال نشتم مطلوب بعير صوف الحسناوي، طقيت بطيز امهاتكم عين رضاوي. هاي الخال سنجم وتهيكل وعليكم حين ناوي زباين شاو. الخال سنجم كان هنا.